كيف كانت شبه الجزيرة العربية قبل الإسلام؟ بيقول الجغرافي العربي أبو محمد الحسن بن أحمد الهمداني: وإنما سميت بلاد العرب بالجزيرة لإحاطة الأنهار والبحار من أقطارها وأطرافها، وصاروا منها في مثل الجزيرة من جزائر البحر. وبتشمل بحسب الهمداني شبه جزيرة سيناء حتى الفسطاط بمصر، والجزء الأكبر من سوريا وبادية العراق. وبخصوص حدودها الشمالية نفهم من المصادر انه ما في رأي واحد. بيقول الجغرافي الاسطخري انه نهر الفرات هو حدودها من ناحية الشمال، مشان هيك في عنا صعوبة لندل على حدود واضحة وثابتة سكنت فيها القبائل العربية، لأنه فينا نشوف انه بعض القبائل العربية تواجدت بشمال الفرات وعلى ضواحي الشام، وفي كمان بين فلسطين وسيناء، وفي قبائل سكنت على ضفاف نهر النيل. أما من ناحية الشرق العملية سهلة، في الخليج العربي بحر العرب، ومن الغرب في عنا بحر الأحمر. بغرب شبه جزيرة العرب تمتد سلسلة جبال ترتفع من جهة الشمال ومن جهة الجنوب صوب اليمن. بتنحدر هيدي الجبال بشكل تدريجي من الشرق، وبتنحدر صوب البحر الأحمر بالغرب. تتوزع السهول الساحلية بشكل متفاوت وبكل اتجاهات الجزيرة الثلاثة، بس بالغالب في كتير ضارات وصحارى بالجزيرة. والضارات هي سهول رملية بين التلال وتحتها في مي، مثل بادية الشام وبادية العراق. وبالصحارى عنا 3 أنواع: في عنا النفوذ، الدهناء، والحرة. النوع الأول النفوذ هي مواقع واسعة مغطاية بالرمل الأبيض والمحمر، أرض جافة مع شوية واحات، لأنه مرات بيضربها الشتاء وبينبت فيها حشيش تنبسط فيها المواشي، وبالتالي بتشكل للبدو الرحل مكسب خاص. النوع الثاني الدهناء، أرض رملية حمراء بتمتد من النفوذ شمالا للربع الخالي جنوبا. بالصيف بتضلها فاضية، أما بالشتوية بيجيها شتاء بينبت فيها الحشيش وبتتشكل فيها المراعي اللي كمان بيستثمرها البدو. النوع الثالث الحرة، وهي أرض مغطاية بالصخور النارية بسبب حمم البراكين، ومشان هيك هالمواقع كل الأرض فيها حرارتها عالية. وبسبب وجود المحيط الهندي من ناحية الجنوب بيجيب معه بعد الشتاء. ما في كتير أنهر بالجزيرة، ومع هيدا وكله في عنا شبكة من الوديان تمشي فيها السيول، وكانت هيدي الوديان بتشكل طريق واضح للقوافل بالعالم القديم. مشان هيك كانت الجزيرة مقصد للقوافل التجار والحجاج، وعم بحكي قبل ظهور الإسلام. وعكس ما بيحاول يصور بعض الغليظين بالغرب، ما كانت الجزيرة العربية منعزلة عن العالم القديم، إنما العكس صحيح. وإذا بتطلعي بالخارطة بتشوفي إنه موقعها بظهر الساحل الكنعاني الفينيقي. وإذا كانت فينيقيا بتتوسط جغرافيا الجارتين مصر وبلاد ما بين النهرين بالعالم القديم، مما بيعني استحالة اعتبار إنه كانت منعزلة عن الحضارات بالعالم القديم. بتثبت وبتأكد المصادر والبقايا الأركيولوجية هالحديث، وبيتبين إنه كل أنحاء الجزيرة كانت تستقطب القوافل التجارية والحجاج، اللي كانت سبب واضح للتبادل الحضاري بين العالم القديم كله، وهيدا ما قبل الإسلام. ومن خلال شبكة الوديان اللي حكيتك عنها وبعض الطرق البرية كانت القوافل تفوت على الجزيرة. من العراق في طريق، من مصر والشام في طريق، من اليمن في طريق، وحتى من البحر صوب حضرموت في طريق.